الا كان زوين من حقه يقول زوين، ومن حق الانسان يكبر براسو ويهز براسو ويعطي القيمة لراسو، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. هو زوين غيقول زوين، صافي، هادشي اللي كاين، ما كاينش مشكل. دابا واش باغي؟ الله يكبر بك اخويا الفقيه. لا، ماشي نيت واش نكذبوا. كراماتي. باينة فيه ظريف، دريويش، مسرار. آه، انسان نقي بعدا، ماشي شي واحد اللي باين عندك الاصل. الولاد؟ عندي بنت وحده. ساكنة معاك؟ هي عاوتاني كتعوج باب وحدها. ساكنة ما معاك؟ ساكناش معايا، ساكنة مع امها، ولكن هي راه كتجي عندي ال week-end، كتجي عندي السبت والحد. وانا عندي بنتي راه كبيرة شويه، راه عندها 16 عام، راه كتجي بوحدها، ماشي مازال زعما عندي contact مع امها ولا. ايوا واش نقولوا؟ ايوا انت اللي خصك تقولي. بعدا قفرتيها، كحلتيها من عند الجمهور، غضب عليك. قول. قبيلة الناس كانوا كيقولوا لي خليها، دابا كيقولوا.